تريد تطبخني وشوي ليش؟ انت من يا قبيلة وشلون جيت لهنا؟ لازم جاسوس انت. شلون جاسوس؟ شنو عم التشاخط؟ عم انا بوديغارد، اشتغل بوديغارد ويا الزعيم، وطلعت افتر وجيت يمكم. زين شنو تشويني؟ ما عندكم هايشه، ما عندكم بقرة، ما عندكم شو سويت تكم علاقة تشوي انا ليش؟ شنو هذا البتقاردين؟ وكيل لو ساحر؟ انت فهمني، جاي تسولف. اي انا ساحر ترى، بس اقول لكم انتم لكم قردة. افتحنا وشوف شو راح اثبت لكم انه انا ساحر. اي افتحنا وشوف. لا يجيبها الشيطان واخره يا معود. هسه ذولا شلون اقنعهم انه انا ساحر ويفوتون حالي؟ خذ. ماكو قماش؟ شنو ما عندكم قماش تلبسون؟ اقول لك هذا جاي يسوي. هذا جاي يشعل النار، شوي بعد نشويك اذا طلعت كذاب مو ساحر. اقول لك هسه انتم بيا سنة؟ احنا في عصر الحجري. انا جابني لهنا، جابني لهذا العصر، هاي كلها من الحذاء اللي لبستها. وحوش اوف اوف، انا ساحر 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 ساحر، انا ساحر اسوي لكم امطايه. اثبت لنا انت ساحر قبل لا نكتلك، يلا اثبت لنا. راح اسوي لك سحر، اخلي العود يصير نار. انطيني عوده. هذه العودة مالتكم. كلك ريحه. كافي كافي، ثبت لنا انت ساحر. تعال نتحالف انا وياك. يلا تعال نتحالف، تعال. بس تبقون حياتي بامان. تعال يلا تعال. بما انه ثبت لنا انت ساحر، خلينا نتكاتف انا وياك ونروح نقتل ابو زنجر. منو هذا ابو زنجر؟ هذا ابو زنجر اقوى واحد عندنا بالقبيله، يعني مادينا كلش. مأذيكم واقوى واحد بالقبيله، تريد معنا كتلة؟ تحكي صديقته؟ ترى والله ايش عليه؟ اذا ما قتلته يعني انت مو ساحر ونقتلك. دقيقة وقف لافكر. بس انا بالحالتين هيك ميت، اللي رحت قاتلت ابو زنجر يجوز يقتلني، واللي ما قاتلته يجوز يقتلوني. والله ما ادري، يلا انا قابل ودع لي. تعال قاوي. تروح لابو زنجر تقول له اليوم طالبين قتال، خليه يجي فورا. اسرع. اقول لك يا ابني هذول ابو زنجر. هذا اليوم الطويل. زين هذا ايش تريد كتلة؟ ايه. زين خليك في هذا بصفة. لا الا هذا. زين هذاك من هناك. جاي يقول لك الا هذا لان هو هذا عدونا. زين اذا عدوك مو انا احس عنده اطفال خطيه. الا هو. تعال قاوي قاوي، اريدك تروح تقتل ابو زنجر. وين؟ تعال قاوي.